هذه هي المناقشة الأولى في مجموع هذه الروايات. المناقشة الثانية، نقول إنه لو ثبتت هذه الروايات فإنها تثبت، هذا كلام نلزم به المخالفين، تثبت أن أبا بكر كان عاصيا. كيف؟ ارجعوا معي شيئا قليلا إلى المحاضرات السابقة. كنا قد أوردنا مصادر عدة من مصادر المخالفين أطبقت على أن أبا بكر وغيره كانوا مأمورين بأن يلتحقوا بجيش أسامة الذي عسكر خارج المدينة المنورة في منطقة الجرف في أعالي المدينة حتى يتوجهوا إلى الشام. إذن ماذا كان يفعل أبو بكر في المدينة؟ هو مأمور بأن يخرج خارج المدينة ويصبح جنديا تحت إمرة أسامة بن زيد. كونه موجودا في المدينة لا يكون تفسيره إلا واحدا من أمرين: إما أنه التحق بجيش أسامة ثم عاد أدراجه من جديد، وهذا عصيان وتمرد على أمر رسول الله صلى الله عليه وآله، وإما أنه بالأصل تخلف عن جيش أسامة، لم يذهب للالتحاق بجيش أسامة، تأخر عنه، تخلف عنه، وهذا أيضا عصيان وتمرد على أمر رسول الله، وتحل عليه بذلك اللعنة، لأن رسول الله كما مر معنا ونقلنا مصادره آنفا قال: أنفذوا جيش أسامة لعن الله من تخلف عنه. فأبو بكر يكون ملعونا عاصيا، وإلا ماذا كان يفعل بالمدينة المنورة؟ هذه هي المناقشة الثانية. والمناقشة الثالثة نقول فيها إن هذه الأحاديث من يصدق بها، خصوصا في جزئية أن رسول الله أمر أبا بكر بأن يصلي بالناس، يكون هذا الإنسان غبيا جاهلا لسببين اثنين. السبب الأول أن رسول الله كما ثبت معنا كان قد أمر أبا بكر ووجوه المهاجرين والأنصار بأن يلتحقوا بجيش أسامة، فكيف هو يناقض أمره بنفسه في نفس الوقت الذي يأمر أبا بكر بأن يخرج خارج المدينة ويلتحق بالجيش للغزو، يأمره أيضا بأن يصلي بالناس؟ هذا تناقض، والنبي لا يمكن أن يقع في مثل هذا التناقض، إلا أن يكون عندنا أبو بكران إنجاز التعبير، عتيقان، واحد هنا وواحد هناك، أو صارت عملية استنساخ كما يجري اليوم، فيستنسخون أبا بكر، يخلون واحد يصلي بالناس وواحد يروح مع جيش أسامة. هذا لا يدخل العقل، لا يعقل أصلا، لا يتعقل. والسبب الثاني أنه رسول الله صلى الله عليه وآله بناء على هذه الروايات، تقول هذه الروايات والأحاديث أن رسول الله قال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس، لأنه ما قادر يقوم. بمجرد ما أبو بكر صلى، رسول الله قام مرة أخرى وصلى بالناس. فلماذا قام إذن؟ إذا كان هو مطمئنا إلى الأمر، للتو قد أمر بأن يكون أبو بكر هو الإمام، فلماذا قام وعزله عن إمامة الصلاة ونصب نفسه هو إماما؟ لما؟ لا يقال إنه وجد في نفسه خفة يعني بعد فترة، لأنه القضية صارت سريعة، المؤذن الآن أذن كما تقول الروايات، فرسول الله قال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس، بنفس اللحظة أبو بكر راح صلى بالناس، رسول الله بمجرد ما دخل أبو بكر في الصلاة قام الرسول صلى الله عليه وآله وصلى بالناس بهذه الكيفية الصعبة، رجلاه تخطان في الأرض من شدة الوجع والألم،
لماذا؟ ما هو السبب؟ يعني هي فرق 5 دقائق فقط تحسنت الحالة الصحية لرسول الله كل هذا التحسن؟ إما كان من الأول رسول الله يصلي بهم، وإما لا، يبقي أبا بكر ما دام أبو بكر مرضيا عنده في أن يصلي بالناس. إذن ما هو السر في أن يقوم، أو ما هو السبب الذي يدفعه لأن يقوم ويصلي هو بالناس ويبطل أمره الأول أو يكسر أمره الأول؟ إن هذا يدفعنا إلى فهم آخر لهذه الروايات، وستأتي الروايات الحقيقية ومن مصادر المخالفين أيضا التي تكشف أن رسول الله في البداية أمر عليا صلوات الله عليه في أن يصلي بالناس، لكن عائشة قلبت الأمر النبوي وزورته وقالت النبي يقول مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فالناس لما وضعوا أبو بكر كبر قال الله أكبر، سمع النبي صلى الله عليه وآله بصوت أبي بكر فرأى أن هذا ليس صوت علي، هذا ليس صوت علي، فقام اضطر صلى الله عليه وآله بنفسه الشريفة أن يخرج لكي يصلي بالناس ويعزل أبا بكر حتى لا يستغل الناس ذلك الأمر بدعوى أن أبا بكر كان مرضيا عند النبي الأكرم صلى الله عليه وآله. رسول الله تحرك وأحبط هذه المحاولة. فجاءت عائشة من بعد ذلك وصورت الأمر على أساس أنها كانت من الأول غير راغبة حتى تبعد عن نفسها الشبهة والتهمة. من الأول هي لم تكن راغبة بأن يكون أبا بكر إماما بدعوى أنه أسيف رقيق، ثم قالت يعني حاولت أن تبرر لقيام رسول الله وعزله أبا بكر عن إمامة المصلين، بررت ذلك بأن النبي صلى الله عليه وآله وجد في نفسه خفة.